بتشكرك كتير عن جد، ماني عرفان كيف بدي اتشكركن إلك ولأبوك على مساعدتكن إلي. بتمنى تشكر لي أبوك بالنيابة عني، ماشي؟ ما في داعي تشكرنا. بالمناسبة أنا كتير مستغرب من اللي عم تعمله. بقصد إنه أنت بتنتمي لعيلة كبيرة على حسب ما قال لي أبي، وأبوك رجال كتير مهم. شو اللي جابك تشتغل هون؟ لهلأ ما عم بفهم. ما تاكل هم. صحيح بدي أسألك سؤال، عن جد إنه هالمدينة ما بتنام؟ بفهم من هالحكي إنه بدك تتعرف على مومباي بالليل. أنا حابب أعمل شي مختلف ويكون كتير مميز، وبصراحة أكتر أنا تعبت من حياتي المملة اللي كنت عايشها، وحابب أعمل شي جديد يغير لي حياتي. وبصراحة مومباي المدينة اللي ما بتنام هي الشي المميز. شو رأيك؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.